السلام عليكم. فيديو تاني لي زوتي دو موديفيكاسيون. شفنا ديجا لي زوتي بدينا لي زوتي دو موديفيكاسيون في الفيديو اللي قبل. غادي نكملو دابا لي زوتي دو موديفيكاسيون. دونك لو بروميير فيديو ديال لي زوتي دو موديفيكاسيون شفنا ديبلاسي، كومون utiliser ديبلاسي، كوبي، échelle، effacer، rotation، décaler، décomposer. دونك لي زوتي دو موديفيكاسيون هما هادو، ولا هنا موديفيكاسيون. دونك دابا غادي نمشيو ميغوار. دونك ميغوار هو التماثل المحوري. اكزامبل، نتراسي ان اوبجي كيل كو سوا لا فورم، quelle que soit la forme géométrique. Par exemple, cet objet, on a la ligne AB par exemple. La ligne AB. Donc, il abrite un tracé à l'objet, à la forme, l'image de cet objet par rapport à la ligne de symétrie. Elle se fait d'utiliser miroir, sélectionner votre objet, source, entrée et spécifier la ligne de symétrie. Pour spécifier, كنكليك على النقطة الأولى الثانية، هذا هو la ligne. Donc le système ici demandé واش نمسحو effacer les objets sources، واش نمسح هاد l'objet ونخليو l'image ou bien garder les deux. Donc نديرو دابا non pour garder les deux. Voilà l'objet source ها l'image ها la ligne de symétrie. نعاود utilisez miroir soit ici ou là ici. Sélectionnez votre objet source, entrez et حدد ليه la ligne de symétrie. مستقيم النقطة الأولى الثانية، ودابا غندير وي او باش يمسح لنا، باش يمسح هاد لوبجي سورس ويخلي غير ليماج ديالو. فوالا هذا هو التماثل المحوري، l'utilisation de l'outil miroir. Supprimer. Donc l'outil suivant c'est réseau. Donc ردوا البال هاد l'outil réseau راه مهم بزاف. Donc l'outil pour résoudre créer plusieurs copies ou bien plusieurs images d'un objet source. Créer les images. Ok, deux types, soit réseau polaire ou bien réseau rectangulaire. Réseau polaire ou bien réseau rectangulaire. غادي نبداو دابا réseau rectangulaire. Exemple, نطرسي واحد rectangle. Par exemple فيه 60 على 40. دونك كنكليكي على ريكتونغل اللي كاين النقطة الأولى، كندير أروباسك 60 فلاكس دي زيكس فاصلة لي زيكغيك 40 اونتري. دونك عندنا ريكتونغل هو كوتاسيون ألينيي. شحال هنا عندنا 60 إيسي كوتاسيون ألينيي. فوالا on a 40. دونك هاد ريزو ميغوار، دونك غادي نستعمل لي ريزو ميغوار. غادي نجي نشرح لكم لي بارامتر. موديفيكاسيون قلنا سواء هنا ولا تجي. دونك موديفيكاسيون ريزو. دونك ici on a du type واش ريزو ريكتانغولير ولا ريزو بولير. دونك غادي on va commencer par ريزو ريكتانغولير. كنكوشي على ريزو ريكتانغولير كاين بشحال لي رونجي هما لي لين. باغ اكزومبل حنا نديرو دابا 3 لي رونجي، 3. Combien des colonnes? Colonne خليه 4. La distance décalage tangent. La décalage la ligne par exemple نديرو 70. من بعد غادي نشرحوا هاد لي بارامتر. Décalage de colonne بين الكولون والكولون par exemple 100. Longue réseau pour cet exemple le premier exemple نخليوها 0. من بعد غادي نجيو موديفيو هاد longue réseau. Donc choix des objets, sélectionnez votre objet, entrée. Ok. Donc voilà هذا هو l'objet source، هو هذا هو l'objet الأولاني اللي ترسينا الأول، هو هذا l'objet le premier objet. Voilà les rangées هما هادو، ها واحد ها جوج ها le troisième rangée. Pour les colonnes, on a le premier colonne, deuxième, troisième et
quatrième colonne. Donc voilà الأعداد. دابا نشوفوا اشنا هو الديكالاج درونجي، لا ديستونس دو ديكالاج درونجي، لا ديستونس دو ديكالاج دو كولون. نمشيو دابا كوتاسيون درنا 70 كوتاسيون الين، هذه هي النقطة لهنا، هذا هو الديكالاج 70 ماشي هذه، باسكو هاد النقطة فين ليماج ديال هاد النقطة، هذه هي هذه، وهذه عاوتاني هي هذه. بحال الا قلتي سوبوزون موديفي لا كولور، بحال الا جيت حطيت واحد الريكتونغل هنا منطبق على هاد لو برومي و ديبلاسيتو، ديكاليتو شحال، ديبلاسيتو نديبلاسي، وانا كنحرك هاد النقطة راه حتى لهنا، هذا هو الديكالاج، هاد النقطة لهنا، هذا هو الديكالاج دو كولون. دونك الديكالاج دو كولون هي لا ديستونس بين هاد النقطة و ليماج ديال النقطة، ولا السونتر. دونك ليماج الديكالاج دو كولون درنا ونا 100. دونك من هاد النقطة باغ سوبوز هذا ا بي سي دي، من هاد الدي لهاد الدي، دونك خصنا نلقاو هنا 100. دونك دابا مازالنا لونغل ريزو. اشنا هي لونغل ريزو؟ هالي رونجي 3، هالي كولون 3 4 باردون، ها لا ديستونس ديكالاج من هنا لهنا دي كولون، لا ديستونس ديكالاج درونجي من هنا لهنا. غنمشيو دابا نشوفو هاد لونغل ريزو. إفاسي هادو، غادي نمشي عاوتاني للميغوار، باردون غنمشيو لريزو ريكتونغول، نخليو لي بارام هنا، غنموديفي دابا لونغل، غندير باغ اكزومبل 20 لونغل باش نشوفو لونغل اشنا هي هاد لونغل. شوا دي زوبجي، اونتري، اوكي، فوالا. نقلبو دابا على لونغل. دونك توجور هذا هو لوبجي سورس، هذا هو لوبجي سورس. نمشي نتراسي واحد لا لين باش نقلبو على 20، هذه ليماج باغ اكزومبل. اكتيفي مود اورتو باش يكون مع لاكس دي زيكس. دونك كيما قلنا هذا ا بي سي دي، نتراسي واحد لا لين. دونك هذه هي النقطة سي، هذه هي سي بريم. باش دارت شحال دارت بديك الزاوية اللي هي هذه هي لونغل ريزو، هذا راه ا بي سي دي. دونك هاد السي مع السي هي لونغل ريزو، خصنا نلقاو فيها شحال 20. كوتاسيون اونغولار، فين هي اونغولار، كليكي على هاد لا لين وكليكي على هاد لا لين، خصني نلقى هنا 20. هذه هي لونغل ريزو، هي باش كيدوروا لي زيماج. لا ميم شوز الا خديت باغ اكزومبل النقطة ا مع ا بريم باردون، افيك ا بريم، الأ واحد مع لاكس دي زيكس. دونك بيان سور غادي نلقاو 20. دونك هذا هو ريزو ريكتونغولار. نمسح. غادي نمشيو دابا ريزو بولار اكزومبل. دونك في لي ريزو بولار غادي نلقاو دي ميثود réseau polaire, mais il existe plusieurs méthodes. نترسي واحد السيركل. دونك ما تيهمناش الشعاع ديال لو سيركل، غير حنا بور سامبليفي ليكسبليكاسيون ديال هاد الريزو نشونجي لا كولور، نترسي واحد بتي ريكتونغل. ما كيهمونيش انا لي ديمونسيون ديال ريكتونغل، باردون، بتي ريكتونغل. دونك ان اوبجي حنا درنا ريكتونغل. دونك الا بغيت باغ اكزومبل هاد لوبجي، هاد لي زيماج ديال لوبجي يدوروا على هاد لو سيركل، على لو سونتر، هذا هو السونتر ديال لو سيركل. كومون كنمشيو لريزو. دونك دابا غادي نمشيو بيان سور لهاد ريزو بولار. دونك هاد لو سونتر شنو هو؟ هاد لو سونتر علاش غيدوروا هاد لي زيماج؟ غيدوروا على لو سونتر ديال لو سيركل، هاد اكس. كنكليكي هنا الا عرفت لي كوردوني كنعطي لي كوردوني، سينو كنجي لهنا لو سونتر اكتيفي هذا كروشاج اوز اوبجي باش يعطي لي السونتر، فوالا، وكياخذ هو اوتوماتيكمون للسونتر.
Donc, la première méthode, c'est nombre total d'éléments et l'angle à décrire. Nombre total d'éléments et l'angle à décrire. مش شحال لي زيماج بغينا دير ومش شحال الزاويه اللي تيكونوا من الاول حتى الاخر. دونك باغ اكزومبل 360 غنقول له سيدي خذ 360 وقسمها لي على 3 وشاك بارتي حط واحد ليماج. دونك هنا غندير لها سيدي نومبر دي زيليمون 3 و لونغل ا ديكريغ 360. شوا دي زوبجي هادو راه هاد لوبجي اللي بغيت يدير فيه 3 لي زيماج ويدور على 360 اونطري اوكي فوالا دايرين على هاد السونتر. دونك هاد الدايره غير بور سامبليفي ليكسبليكاسيون. دونك ها ليماج الا خديتي دابا هاد الزوايا بيناتهم راه بحال تياخد لونغل ا ديكرير سي ديفيزي على النومبر دي زيماج وشاك بارتي كيحط ليماج كياخد لونغل ا ديكرير اللي هي دون نوتر كا 360 كيديفيزي على النومبر دي زيماج وشاك بارتي كيحط كوبي سوبريمي. سوبوزون انا بغيت اسيدي 180 ولا 200 180. دونك ريزو نخليو هاد لو نوم دي زيم ولا نبدلهم باغ اكزومبل ندير انا 5 وندير هنا 200 200 باش نقلبو على 200 فين هي شوا دي زوبجي اللي هو هذا اونطري توجور سونتر هو لو سونتر ديال لو سيركل فوالا. دونك شحال لي زيماج هنا 1 2 3 4 5 مي ديك 200 اشنا هي نشونجي لا كولور نطراسي واحد لا لين هذا قلنا ا بي سي دي ا سي لو سونتر حتى cotation angulaire combien 160 وهنا 200. هذه راه A B C وإلا خديت هاد A غادي A دونك ليماج حتى ليماج. دونك بور فيريفي لونغل كنمشي ل A هذا هو A باغ اكزومبل لو سونتر فين السونتر دابا اكتيفي دونك il est activé le centre voilà le centre هو هذا حتى ال A نفيريفي اسكي فريمون واش هنا هذا هو لونغل هادي خصنا نلقاو فيه 200 كوتاسيون اونغولير كليكي هنا وهنا شحال هنا 160 دونك اوتوماتيكمون هنا 60. ليسونسييل كياخد ديك الزاويه كيقسمها على النوم دي زيماج وشاك بارتي كيحط ليماج. دونك افاسي هنا ما كيهمناش دابا الزاويه اونتر لي زيماج تتهمنا دابا الزاويه اللي تيفورميو كاملين من لوبجي سورس حتى لا ديرنيير ايماج او لو نوم دي زيماج. غنمشيو دابا دوزيام méthode réseau. On a ici les méthodes nombre total d'éléments et l'angle entre les éléments. هنا اش كيهمنا هنا nombre total d'éléments العدد ديال لي كوبي اللي بغيتي دير والزاويه entre الكوبي اي لوطر كيف ما غتكون ديك الزاويه اللي غادي يفورميو كاملين. دونك غادي نسيليكسيون هنا غادي نجي نقول لها سيدي دير لي باغ اكزومبل supposons 6 ou bien l'angle par exemple 25 ou bien 27. Choix des objets donc قول له عدد لي كوبي هي 6 ou bien الكوبي 27 درجة. sélectionne l'objet entrée. Voilà combien ici on a 6 1 2 3 donc 6. donc pour la vérification كما قلنا غادي نمشيو لهاد لي دي سي هاد لو بوين سونتر وكنمشيو لهاد ليماج ديال دوك لو بوين باسكو هادي ا بي سي وهنا ا بي سي من سي لسي خصني نلقى هنا كوتاسيون انغولير خصني نلقى 27 خصني نلقى 27. لا ميم شوز عاوتاني الا تراسيت عاوتاني بين هاد السي 1 مع السي 2
دونك كوتاسيون انغولير سنين لقانا 27 اتسيتيرا 27. دونك افاسي نمشيو لا ديرنيير ميثود. Donc, modification. Ici, c'est réseau. Toujours, c'est réseau polaire. Les méthodes, c'est l'angle d'écrire et l'angle entre les éléments. Attention, maintenant, le centre. Le centre, il y a le point donc les objets. Dans notre cas, le centre, il y a le cercle. Sinon, cliquez sur le point. واجي كليكي على لو سونتر باش هو تياخذ الاحداثيات. اتونسيون ما تنساوش هادي سينو غادي تلقى لي زوبجي دايرين على واحد النقطه لا ديرنيير بوين. دونك هنا النوم الزاويه اللي غادي يكونوا كاملين اي لونغل اونتر لي زيليمون. دونك كياخذ ديك الزاويه اللي عطيتي ليه كتقول ما تفوتليش باغ اكزومبل 200 او دير روتاسيون حط لي ليمون دير روتاسيون حط لي ليمون وما ديباسيش 200 كيلكو سوا داك لو نومبر 200 وبين لي ليمون سي 30. L'angle entre les éléments 30, choix des objets, entrée, ok. Voilà, donc بين هذا وهذا 30 30 30 30 30 30 بشحال 1 2 3 4 5 6 دونك راه 180. إلا مشى يدير روتاسيون ب 30 غادي يصدق في 210 وما عندوش الحق يفوت 200. بحال إلا قلت هذا هو 200 دونك 200 هي هذه سوبوزون هذه هي 200 ما ديباسيش ليا هاد 200 اسيدي. دونك بقى دير روتاسيون هي الروتاسيون دابا اونتر لي زيليمون فين هاد لو سونتر الروتاسيون اونتر لي زيليمون 30. دونك كيدير هو الروتاسيون 30 الروتاسيون 30 الروتاسيون تحت لي كوبي روتاسيون ملي تيوصل هنا راه 180 هادي راه 180. إلا جا غيدير روتاسيون ب 30 غادي يصدق 210 ما يمكنش يديباسي هذا دونك تيوقف هنا. دونك نفيريفيو بعد هادي واش 30 كوتاسيون انغولير ا 30. دونك نتمناو تكونوا فهمتوا هذا ريزو. ومازال غادي نديرو دي زيكزيرسيس حتى نساليو هاد لي زوتي دو موديفيكاسيون. غندير دو زيكزيرسيس باش نستعملو فيه لي زوتي دو موديفيكاسيون لي زيتود ديسان. عاد من بعد غنشوفو لي كالك ونشوفو 3 ديمونسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الريزو. دونك اللي ما فهم شي حاجه ها الكومونتير في لاشين او تي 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 في ا فوتر ديسبوزيسيون. دونك ميرسي à la prochaine séance ان شاء الله.